السلام عليكم وصحة رمضانكم. جات بغراكم كامل ملاح. اليوم دوك ندير لكم لا تارت غلاسي بالنوغاتين. نروح نشوفوا لي زانغريديون. اذا بالنسبه للنوغاتين نحتاجو كاس تاع السكر وكاس تاع اللوز بقشورو. نجيب اون كاسرول اللي لازم تكون ثقيله، نخوي فيها كميه تاع السكر، يعني نقسمو على 3 خطرات ونحطها على نار متوسطه حتى يبدي يذوب لي السكر وتولي لي كراميل. دونك ما لازمش تحركوه بأون كويير ولا تخليوه يذوب غير هكذا، وتبقاو اشاك فوا تدوروا لا كاسرول تاعنا باش السكر ما يتحرقش. هنا نزيد لا دوزيام كونتيتي تاع السكر ونقعد توجور نخلط بنفس الطريقه. ونزيد الكميه الاخيره تاع السكر. هنا كي نشوف السكر ولا لي بني نجيب معلقه تاع اللوح ونقعد نخلط فيه حتى يذوب لي كامل السكر. هنا نزيد له اللوز ونواصل التحريك. اذا كما راكم تشوفوا هنا راه بدا يطرطق، يعني كما اللي يكون يغلي. تبقاو تشوفوا فقاعات صغار، وكي تبديو تشموا الريحه تاع اللوز كي يتحمر تماك تطفيو عليه. هنا نجيب بابي تاع السيليكون ندهنو بالزيت ونفرغ عليه لا نوغاتين. دونك لازم تايطاليوها مادامها سخونه، سينو الا بردت ما تنجموش تايطاليوها. هنا مولي سرحتها خليتها تبرد، نبدي نكسر فيها دي مورسو. دونك تقدروا تخليو كالكو مورسو للديكوراسيون. هنا نطوي البابي تاع السيليكون ونقعد نهرس فيها بالمهراس بهذا الشكل حتى تولي لي قطع صغار، ونواصل بهذه الطريقه. اذا اللي ما عندهاش المهراس تقدر تهرسها غير بالوراق. كما راكم تشوفوا راني هرستها بهذا الشكل، يعني خليت فيها شويه قطع كبار. هنا نحطها اكوتي. هنا نفوتوا لا كريم. لهاد لا كريم نحتاج 100 غرام سكر، 50 غرام تاع الماء، زوج ورق تاع الجيلاتين ما يقارب 8 غرام تاع لا بودر، 3 بيض، 500 غرام تاع لا كريم فريش، ونص بواطه نسلي تاع الكراميل. دونك الا ما صبتوش تعملوه كيما انا، تشريو نسلي نورمال تحطوه بلا بواط في قلب لا كوكوط وتعمروه بالماء، تغطيوه بالماء وتخليوه 45 مينوت ويولي لكم نسلي تاع الكراميل. نجيب اون كاسرول نحط فيها السكر، نزيد له الماء ونحطهم يغليو فوق النار حتى يولي لنا ان سيرو. في هذا المومون نجيب لي بلون دوف نقعد نطلع فيهم بالباتور. دونك ما نطلعوهمش بزاف، غير شويه. الان ولي السيرو تاعي كما راكم تشوفوا السكر بدا يذوب. اذا السيرو يبدا يغلي باش تعرفوا فوق تطفيو عليه، تجيبوا اون كويير ترفدوا شويه تاع السيرو تحطوه في صباعكم وخص يتشكل لكم خيط الاستيك. كي يتشكل لكم داك الخيط تطفيو عليه. مولي وجد لي السيرو نجيب لي بلون دوف نقعد نطلع فيهم ونزيد لهم السيرو مادام سخون بشويه بشويه
ونقعد توجور نباطي حتى تولي لي اون مورينغ ايطاليان متماسكه مليح. اذا كما راكم تشوفوا هنا راه تشكل لي لو بوك دوازو، وباش نتاكد بلي راهي متماسكه نقلب لو بول وما لازمش تسيح لا مورين. هنا نجيب طبسين نحط فيه لي جيلاتين ونخليهم يذوبوا. هنا نفوت لا كريم فريش، دونك لازم تكون بارده مليح. لو بول تانيك نقعد نطلع فيها. اذا كي تماسك لكم ما تزيدوش تباطيوها، سينو تعاود تخفاف لكم وتجيكم سائله في الاخر. مولي خليت لا جيلاتين دابت مليح في الماء نعصرها ونحطها في طبسي. الان في نفس الكاسرونه اللي غليت فيها السيرو نخوي كاس صغير تاع القهوه ونزيد له معلقه صغيره تاع النسكافيه، نخليها تغلي مليح. دونك ديرو هي وعلى حساب الكو تاعكم، اللي يحب القهوه يكتر اللي ما يحبش يدير غير شويه. كي تغلي مليح نطفي عليها. اذا نحط الجيلاتين في ان بول ونفرغ عليها كامل القهوه ونقعد نخلطها بان فوي مليح. دونك ديروا القهوه مادامها سخونه تفرغوها على الجيلاتين وتخلطوا مليح. هنا نجيب العلبه تاع نيسلي ونفرغ نصف الكميه باش ما تجينيش حلوه بزاف ونخلطها. نجيب لا كريم فريش ونفرغ قيمه معلقه كبيره ونخلطها مع الخليط تاعي. ونزيد اون دوزيام كونتيتي. هنا نجيب لا كريم فريش ونرونفيرسي فيها داك الميلونج اللي خلطته من قبل ونقعد نخلطهم بالفول. اذا نجيب لاموس تاع لي بلون دوف ونفرغها على زوج خطرات ونخلط بالفوي. هنا نزيد لها النوغاتين اللي هرستها من قبل، ندير غير نصف الكميه. اذا كما راكم تشوفوا ماريش مخلطه مليح لي بلون دوف مع لا كريم، دونك انا ما خلطتهمش باش ما تجاليش لا كريم. ونزيد لهم لا دوزيام كونتيتي ونخلطهم تري تري بيان. كما راكم تشوفوا ها هو دا لو مول تاعي، راني غلفته من الداخل بالبابي سيلوفان باش ما يسيحليش الميلونج كي نفرغو.
هنا نسرحو من الفوق بأون سباتول باش يولي لينات. انا ندخلو الكونجيلاتور ونخليه يبات ليله كامله. كما راكم تشوفوا هنا راني خرجته من الثلاجه، راه بيان كونجلي. دونك نبدي نديمولي فيه، نستعمل الشاليمو. دونك ما تقربوش بزاف سينو تذوب لكم لا طارط وما تجيش شابه في الشكل. اذا انا نديموليها نزينها ونتلاقاو في طبق تقديم. دونك كيما راكم تشوفوا هاودي لا طارط كلاسي، زينتها من الفوق بالنوغاتين اللي خليتها من قبل، وخدمت بعض الاشكال بالكراميل وزينتها بشويه تاع النيسلي، وفي المذاق جات رائعه. اذا نتمنى تكون عجبتكم الوصفه تاع اليوم وتجربوها، وما تنساوش تخليونا الاراء تاعكم في لي كومونتير وتلايكيو لا فيديو، وصحه فطوركم.